تفوقنا ولا تطخنا، تفوقنا ولا تطخنا. ما نستاهل يا ربي ليش، ما نستاهل يا ربي ليش، يا ابو البلاوي فوقنا، يا ابو البلاوي فوقنا. ما نستاهل يا ربي نعيش. لحظة، انا اغني راب، ليش دا اغني هوا؟ تعال اعطيني لحن. Yeah. كل اسبوع عندنا خباثه، مدمن صرنا النذاله، ولو ما فزعت الشباب عظامي تذهب الزباله. يوميات واحد عراقي بالبلاوي، يوتيوب كل الفرفشه تلقاها، مو بس الضحك مطلوب. يوميات واحد عراقي، اخبط like subscribe، DDR test، اخبط like subscribe. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة، احوالكم، اموركم، حياتكم، دنيتكم؟ اهلا بكم بالحلقة الثالثة من ابو البلاوي. طبعا شفت الحلقة الاولى والحلقة الثانية، اليوم الحلقة راح تختلف عن باقي الحلقات، اليوم راح اغث العالم مغثة مو طبيعية. تعالوا خلينا نروح نشوفهم ونرجع لكم. ابو البلاوي شباب، ولقينا واحد هنا قاعد قاعدة زبالة. السلام عليكم. عليكم السلام. حبيب قلبي، شنو هاي قعدتك الزبالة؟ عفوا عفوا عفوا. شنو هاي قعدتك الزبالة؟ ايش تقصد؟ ما اعرف قعدتك شو، ما ادري شلون زبالة. شنو حتى تقول؟ قاعد هنا تكبل انت ما دافتهم، شنو قعدتك الزبالة؟ تعال قرب قرب. لا انت شنو تصور؟ حبيبي قعدتك زبالة، شنو تصور؟ انا هنا كيفي حبيبي، انا هنا اصور، انا هنا اصور حبيبي. سد الكاميرا. السلام عليكم. السلام حبيبي. يعني هسه من اضربك شلاقك واحد يقول لي ليش؟ تضربني شلاق؟ اي حبيبي، يعني شنو هالقعده مالتك انت هيك قاعد؟ انت ايش عليك انت؟ قناة تلفزيونية جاية منا كلنا هيك قاعد. على راسي قناة تلفزيونية، شو قد دخل نفسك انت؟ حبيبي لا اقطع التصوير حبيبي، هذا مش كل تصوير، اقطع التصوير، شنو قاعد هالقعده؟ هسه من اضربك شلاقك واحد يقول لي ليش؟ شلاق. اضربك انت. هذا الزم الكاميرا يقطع راسك واحد يقول لي ليش؟ لا تجيب الكاميرا، تعال تعال وخيلك وخيلك. السلام عليكم. وعليكم السلام. قاعد تطق للورده صوره؟ اي. يعني انت هسه امك هم فرحت بيك من جابتك؟ يعني انت هسه امك هم فرحت بيك من جابتك؟ اي فرحت. شلون فرحت يعني ما دافتهم؟ بكيفي. قاعد هاي القعدة مال مقادي هاي حبيبي، انت قاعد مقدي انت هسه حبيبي، انت مقدي حبيبي. لا تصور عمي، لا تصور، اقطع خليه يروح، لا تصور عمي. شنو مقدي حبيبي؟ انت مقدي قاعد هاي القعدة مالتك، امك هم فرحت بيك من جابتك؟ اي فرحت. حبيبي ده روح ابا صور صور. يابا السلام عليكم. شلونك حبيبي؟ هلا حبيبي. شلونك اخوي؟ السلام حبيبي. حضرتك متزوج؟ لا مو متزوج. من بالزواج ليش لابس قاط؟ تشوفوني يعني انا متزوج يعني بالزوره مثلا؟ عجبني انا البس قاط. لا وشنو شعرك هذا؟ ايش بيه شعرك؟ وهذا الاخ وجهه شنو وجهك حجي؟ لا والله بحذا ايش بيكم انت بابا؟ ليش تتدخل يعني؟ شنو انت هذا قاطك هذا مال شنو هذا؟ ليش تتدخل بشيء ما يخصك؟ حبيبي تجي وخر حبيبي، وخر حبيبي، وخر حبيبي، وخر ايدك، هاي تليفونك هذا، وخر حبيبي، وخر بابا، وخر بابا، لا اضربك، وخر بابا. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك خويا؟ هلا بيك. حبيبي ممكن طلب؟ اطلب. ممكن اتفل عليك؟ هاي اخلاقك؟ اوه شباب عندنا هنا. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ انا طبعا شفتك من بعيد عبالي حلو، بس قربت عليك طلعت تلعب النفس. شنو هالشغل؟ لعبان نفس وجهك. والله العظيم انا من بعيد شفتك فشي مو طبيعي، إيه؟ بس ما تقربت عليك طلعت خايس صراحة. هي هاي الطبيعة هيجي. طيب طبيعتك خايس يعني؟ إيه؟ لا مو خايس. لا تتجاوز. بعد شنو؟ انا ما اتجاوز حبيبي، شنو رافع ايدك تسلم؟ انت شفت الحرية؟ وخر حبيبي، وخر وخر بابا، وخر. السلام عليكم. شلونك حبيبي؟ اهلا وسهلا. احنا قناة سبيس تون للافلام. اهلا وسهلا بك. شباب ويانا شباب لطيفين حبابين كيوتين. السلام عليكم. هلا ومرحبا. شلونك اخويا؟ احنا قناة روتانا سينما، مش حتقدر تغمض عينيك. شباب وعندنا هنا شباب مبين عليه زاحف ومقضي حياته كلها زحف ووحيد. يابا السلام عليكم. وعليكم السلام. يا خرا شنو هذا؟ شنو هذا وجهك؟ ليش ما اخذ ب 2000 هاي؟ انت طلع وجهه ما حلو. اوف اوف ما نريد نصور. يابا السلام عليكم. شنو وقفتكم الخرا؟ شنو وقفتكم الخرا حبيبي؟ شنو شنو وقفتكم الخرا؟ فيك حبيبي شنو وقفتكم الخرا؟ اوف شوف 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 والله شوف. شباب ويانا اخ عزيز قاعد. السلام عليكم. شلون صحتك حبيبي؟ شلون صحتك؟ الله يخليك. اتعرف باسمك؟ باسم حيدر. ايه اعتف عليك ما اريد اصور. شباب خلينا نشوف الشاب هنا، نريد نسأله فد سؤال. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ حبيبي الغالي. شنو يا اخي بيك ريحة بول؟ بيك ريحة. علاوي ابو البلاوي. معاب. مو كافي؟ مو كافي. ادب سيز. ادب سيز. ادب سيز. ادب سيز.